صلاة الشفع. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى سوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله وعلانيته وسره. لك الحمد يا ربنا بكل صيغ الحمد. اللهم لك الحمد يا ربنا كما تحب أن تحمد، حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا بفضلك شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد يا ربنا على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. نستغفرك اللهم ربنا من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا، نبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك يا ربنا ونحن في مقامنا هذا وفي ليلتنا هذه، أن تجعلنا من عتقائك من النار ومن المقبولين. اجعلنا اللهم من عتقائك من النار ومن المقبولين، الفائزين برضوانك وبجنة النعيم. اللهم واكتبنا في الذاكرين، ولا تكتبنا في الغافلين، وكلنا أجمعين. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والقيام والقرآن، وارزقنا تلاوة القرآن على آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم واكتبنا من شهداء ليلة القدر يا أكرم الأكرمين. اللهم وفقنا إلى طاعتك في هذه الليلة على الوجه الذي يرضيك عنا، واكتب اللهم لنا منها أوفر الحظ والنصيب برحمتك يا أرحم الراحمين.
إلى يوم نلقاك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.